نهضر على ال BTS، sûrement راح نهضر على البنات اللي سمعوا ال BTS. وكيش تعرف بلي هذوك البنات يسمعوا BTS؟ انسان عادي كي تدخل ال bio تاعو في الفيسبوك ولا الانستغرام تلقاه يكتب footballeur، comédien، influenceur، XXXTentacion، هذوك تاع العميقين راك شايف. بصح طفله تسمع BTS تلقاها كاتبه في ال bio تاعها ARMY، BTS، جيمين زوجي، ARMY forever، K-pop، ولا liste بزاف طويلة. وremarquيت عفسه، اللي يسمعوا ال BTS تلقاهم jamais يحطوا تصاورهم، toujours تصاور تاع الكوريين photo profil. وهذو اليامات هذو بزاف واحد التصويره كيما هذه باش يحتفلوا بواحد الشخصية تاع BTS جونكوك. تخيل معايا انسان ساكن بعيد عليهم، راهم يتلاقاو بيهم ويحتفلوا ب l'anniversaire تاعو. انا صحابي اللي عاشرتهم من صغري ومازالهم ينساو l'anniversaire تاعي، même دارنا ينساو l'anniversaire تاعي. بابا بابا، اليوم l'anniversaire تاعي قفلت 19 سنة، 19 سنه، ni bac ni خدمة ni زواج، ما تنفع لوالو. déjà ندمت كي انا ويماك لقيناك برا ورفدناك، انت ماشي وليدنا. صدمة كبيرة يا والقلب. والبنات اللي احتفلوا ب l'anniversaire تاع جون كوك صراحة تخيلتكم هكا. هاد الليلة قلبي راح نديرو party، تلبس تجي صباحي واللي تبعي. جون كوك زوجي. هاد الليلة قلبي العقوبة 100 سنه. تجي صباحي. واللي يسمعوا ال BTS تحسهم كامل عائلة واحدة. كي تسب وحده تسمع ال BTS في ال commentaire، كامل يسمعوا ال BTS، كامل يسمعوا عليك في ال commentaire. تسمع ال BTS تعيي. البنات رواحوا رواحوا سبنا ال BTS. اختك العيانه، يماك العيانه. ساعات تخيل معايا انسان ما يسمعش ال BTS ويجوز على طفله يلقاها تنطق اسماوات تاع ال BTS برا، يحسب راه يدير طقوسات باش تستدعي كالجن ولا. انت شكون يعجبك في الفرقة تاع ال BTS؟ انا يعجبني سوك جين، يونغي، جيمين، تاي، جي هوب، جون كوك. لا لا يا اختي، لا لا، نعلي بليس، لابسه خمار مسلمة وديري لنا الطقوسات بتجيبينا كالجن ولا. مانيش ندير في طقوسات، هذو اسماء تاع فرقه تاع BTS. وشنو هذو BTS؟ مع من راني عايشه؟ كامل فينا كي نجوزو الاختبارات كي نحكمو ال sujet كاين واحد الاغنية تدور في راسنا. الانسان العادي كيجوز الاختبار yes هذا سؤال révisيتو. خمم اسلام خمم. شمس سطعت والجو جميل هذا اليوم. يا حسرة عقلي ماهوش معايا. الطفلة اللي تسمع ال BTS كي تجوز اختبار yes هذا سؤال révisيتو، لازم نركز لازم نركز. 모든 게 궁금해 how's your day. لا لا ماشي وقته ماشي وقته. تلقاها حافظه كامل غناهم من ال A لل Z، بصح خلاصه تاع التاريخ جغرافيا هاك فيها ما تقدرش تحفظها. وحنا موالفين كي ندخلوا اليوتيوب تدخل les commentaires تلقى اخوكم من الجزائر هل من ترحيب، بصح جماعة تاع ال BTS تلقاهم كاتبين ARMY جاز من هنا. واذا ما امنتنيش ادخل في les commentaires تاع هذا الفيديو تلقى غير ال ARMY وال BTS راهم يcommentيو. هيا يا جماعة BTS بينوا راحتكم كامل في هذا الفيديو في les commentaires. وعرفت بزاف الناس يسمعوا ال BTS وremarquيت كامل عندهم كوندور. و bon هذا الفيديو درتها plaisir برك، كان بزاف من les abonnés تاعي يسمعوا BTS، تما راكم جزء من la famille تاعي في الانستغرام. هذا الفيديو درتها باش نضحكوا وان شاء الله تكون عجبتكم. بزاف demandيتو مني partie 2 تاع هذا الفيديو راني خدمتها لكم. اذا راكم حابين partie 3 taguولي ال maximum تاع الناس اللي تسمع ال BTS، ال K-pop وال ARMY، نحتاجكم كامل في ال commentaires بينوا راحتكم، même ديروا ال hashtag ARMY hashtag BTS، كل واحد حر واش راه يسمع. وان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo وما تنساش t'abonnيني باش يلحقك جديد. Peace love. ادخل ال profil تاعي تلقى بزاف les vidéos راح نعجبوك، وما تنساش t'abonner باش يلحقك جديد.